نظم شباب نادي أنقلة الرياضية الثقافية الاجتماعية أمسية وطنية اشتملت على إلقاء القصائد الشعرية والفنون العمانية المغناة ابتهاجا بالاطمئنان على صحة جلالة السلطان المعظم أعزه الله. إما تجي ولا نسافر للألمان ولا حرمنا النوم وصرنا سهارة نبغي البشاير نستجيلك يا ديوان ولا غبشنا الصبح عند السفارة. أنا المصري بعماني أنا في كل أزماني دعوت الله مبتهلا ليحفظ كل أوطاني. عمان الله أعطاك عظيما أنت سلطاني. بظاهرة أنا أحيا فأنتم أهل إحساني. دفء حلبنا والبرد خجلان لا تعجبوا بالله فالدفء سيدنا. والشعب أمطركم في الحب تنهالوا وقلوبهم فرشة سجارة تدعو. يا رب احفظه فالشعب ظمآن. الله يعطيه السعادة والعمر طاي المديد سيدنا السلطان قابوس المعظم حنفده.